سماوات تأتي بالتاء ثم بعد ذلك الطاء والطاء مفخمة. الذي خلق سبع سماوات طباقا. الذي خلق سبع سماوات سماوات تأتي بالتاء ثم بعد ذلك الطاء والطاء مفخمة. الذي خلق سبع سماوات طباقا. الذي خلق سبع سماوات طباقا. سبع الذي خلق سبع وليس سبع. الذي خلق سبع سماوات طباقا. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. يسمعه القريب دون البعيد. من تفاوت. لا من تفاوت.